اليوم ما كانش ال prix هو الاول، كاين ال SVR والطرطيق. اليوم جبنا لكم Range SVR carbone 2022 V8 5 لتر 575 عود supercharged، فيه freinage Brembo. هذا من برا من الداخل كامل بالكربون، بسم الله ما شاء الله. ما بيناتنا درك zéro compteur. شحال راهو يدير 2022؟ يدير جوية 5، 5.5. هذا درك نشوفوه من الداخل من برا، نشوفوا الموتور. اكتبوا لي في les commentaires شحال بان لكم ماشي باش تلقى SVR جديد كيما اللي راح نعتلكم درك، وبالسومه اللي راح نقولها انا ما شكيتش. L'entretien تاعو à jour في la maison، double dossier و première main. شوفوه من الداخل، اول حاجة تشوفها SVR carbone، parce que هذا راهو full carbone كيما من الداخل كيما من برا. Les options مجمول، ما نحكيوش على les options. زيدوا قولوا لي شحال بان لكم ماشي. شوف les sièges خويا، double V ماشي 55,000. تشوفوا قدامك ما تامنش عقلك، تقول لي ما نزيدوش فوق 2000 كيلومتر. ما شاء الله. اللي intéressé به كي عيط لي يحسبوا zéro compteur، حاجة double V zéro compteur في الكرتون كيما هكاك ال SVR هذا. اللي intéressé تليفون 07 98 70 47 24، numéro deuxième 07 82 63 37 73، الموقع قالما.